ما يا زلمة شو هالبرد هذا؟ نجيب لك تنكه خلينا نولع حطب. بدنا حطب يا زلمة. جانا الثلج جانا. كيف طلع ثلج الزرقاء يا زلمة من الاخر. انا عارف كل العالم بعمان الا احنا بالزرقاء. عمان بتغني ثلج ثلج واحنا بنغني جانا الهوى. خذ لك مين اجى، ابو بوز. اجى بوز. كيف الشباب؟ انا حبيبي. شو مالك قرفان؟ يا زلمة توشت انا وابوي. ليش؟ يا زلمة مولع الصوبه وقاعد بجنبه. ولا شو بدك يعمل؟ قال حطوا على حالكم احرامات، طب ما انت حط على حالك احرام واحنا بنقعد جنب الصوبه. حرمهم من الصوبه. وقال لما يطلع من الدار قال ما حد يولع الصوبه، اذا بعرف انه مولع يورك. بخاف على الكاز؟ لا بخاف على الكهرباء، مي كهرباء لنا. ما انت ما هي الجرة صارت ب 10 ليرات و40. الله اكبر. بعرفش بالقصص هاي، اهلي بيشتروا. والله حطب رايح راسه. قال عشان امي، قال اذا بدك انت بتولعي ولعي شعله واحدة، اكثر من شعله بطلقك. طب ما هينا قاعدين بالشارع بنولع تنك، روح ولع لك تنك. لا تنك يا زلمة، انا تعرف بس ندفي الجو مش قاعد بالدار، بس هسه مصلحة قاعد. طيب شو وين بدك تروح؟ وين بدك تيجي؟ تروحوا على عمان؟ والله قبل شوي بنحكي فيها. شو رايكم؟ نروح عمان. بقول لك الثلج هناك لونه اخضر. تعرف مناطق بعمان؟ اي يا زلمة كل عمان بعرفها انا يا زلمة، انت بتعرف شو وضعي انا بعمان. طب شوف احمد. شو قلت؟ بنروح. طب قوم خليني اقول. قديش معك مصاري؟ يا زلمة معي. بناخذك بس على شرط واحد. شو؟ لا شرطين. واحد بتدلنا على المناطق. ايوه. اثنين والشرط النهائي. بدنا ندفنك بالثلج. نلعب بيه. تلعبوا فيي يعني بالثلج؟ لا بدنا ندفنك او نعملك رجل ثلجي. على شرط. موافق. بطلع على حسابكم. ماشي ماشي. وعد شرف. بس بدنا ندبك بالثلج. يا سيدي اعمل فيي اللي بدك اياه. خلص خلص روح. يلا روح. يلا على عمان يا كبير. سعد الله ولك ولك شو ولك مش طبيعي، ولك مش طبيعي، ولك شو ولك شو ولك هيو. تلج تلج عم بتشتي الدنيا تلج، والنجمات حيرانين وزهور الطرقات بردانين. تلج تلج عم بتشتي الدنيا تلج، والغيمات تعبانين وعالتلي خيمات مضويين. تلج تلج عم بتشتي الدنيا تلج، والنجمات حيرانين وزهور الطرقات بردانين. تلج تلج عم بتشتي الدنيا. أعزائي المشاهدين، أهلي الزرقاء المحترمين، أخواتي أخواني، أنا بحب أحكي لكم أنا هسه في عمان، ويا بي والله برد ثلج. اسمع انتوا يا أهل الزرقاء محرومين من الثلج. والآن مع الكابتن أحمد الساحلي بث مباشر على الهواء. الله أكبر. وينك يا مذيعنا؟ وينك؟ وينك يا مذيع؟ وين راح؟ والله كيف عد خلينا بين، والله كيف عد، ولا كيف ولا كيف ولا كيف سعد الله. ولك احنا على الهوا يخرب بيتك. ولك فضحتنا. ولك فضحتنا. على الهوا احنا يخرب بيتك. خشبي والله ما سلم، والله خشبي. والغيمات تعبانة عالتلي خيمات مضوية، ومغارة سهرانة فيها طفل صغير بعيونه الحليانة حب كتير كتير. وتلج تلج عم بتشتي الدنيا تلج، وكل قلب وكل ولك عيني أحلى من عينيك يا زلمة. ولك فيش منه هذا، كنت اشوفه على التلفزيون. هالثلج هالثلج. وجاي رايان من بعيد، وين الطفل الموعود؟ هوني يا رايان بعيد. لبسوا لفحة، لبسوا لفحة. طاقية. احمد صورني بجنبه. استنى شوي. صورني صورني من جنبه. صورنا بسرعة، صورنا. ابعد.